حجي مشي يا حجي، حجي مشي يا شيخ. لا هذا خروج من الروضة. لا مشي مشي يا ضيف الرحمن. تفضل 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 يا ضيف الرحمن. تفضل يا ضيف الخير. تفضل تفضل يا ضيف الرحمن. تفضل يا الرحمن. كم سنة وين؟ تعال السلام عليكم. مشي يا زايد مشي يا زايد. مشي يا ضيف الرحمن. تفضل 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 يا ضيف الرحمن. تفضل تفضل يا ابني. تفضل تفضل يا ابني. مشي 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 يا اخوان مشي. السلام عليكم وعلى رسول مشي مشي. ايه